الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. يخبر سبحانه وتعالى عن هؤلاء الكفار المعاندين، هذا صنيعهم مع النبي صلوات الله وسلامه عليه، النبي الصادق الأمين المؤيد بالوحي الذي احتفت كل الأدلة والقرائن على أنه رسول الله حقا وصدقا، الكامل في الخلق. لكن هؤلاء المجرمون العميان الذين عمت أبصارهم كانوا يقول الله عز وجل: وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا. هذا فعله، لا يعني رد فعل عند رؤية النبي إلا الاستهزاء به، فكان الاستهزاء هو الرد الجاهز والحاضر بمجرد رؤيتهم للنبي. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا، على طول يستهزئون به. ومن هزئهم به أنهم يرونه ليس أهلا ولا كفءا أن يتكلم عن آلهتهم، يقولون هذا الذي يذكر آلهتكم، يعني هذا احتقار لشأن النبي، هذا يتكلم على يعني آلهتنا ومقدساتنا التي نعظمها ونعبدها. قال جل وعلا: وهم بذكر الرحمن هم كافرون. هم هؤلاء المجرمون بذكر الرحمن خالق هذا الكون سبحانه وتعالى الذي وسعت رحمته كل شيء، فلا وجود لشيء إلا برحمته ولا بقاء له إلا برحمته، ما في شيء يبقى إلا بالرحمة التي خلقها الله تبارك وتعالى في هذا الموجود. فهم وجودهم بقاؤهم حياتهم نومهم قيامهم أكلهم شربهم برحمة الله تبارك وتعالى موجودون، ومعرضون عن ذكر الإله الرب الإله سبحانه وتعالى، لا يذكرونه ولا يعظمونه ولا يوقرونه، ويجعلون هذه الآلهة التي لا تنفع ولا تضر هي مكان التعظيم ومكان التقديس، ويجعلون أن النبي ليس أهلا أن يتكلم عليها، وهم معرضون عن الله تبارك وتعالى. أعظم الإعراض، أكبر جريمة يرتكبونها بإعراضهم إلى الرب تبارك وتعالى، أكبر جريمة ممكن أن يرتكبها مخلوق، أن يعرض عن إلهه وخالقه ومولاه سبحانه وتعالى. قال جل وعلا مهددا لهم: خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. الإنسان عجول، خلق الإنسان عجولا، يحب العجلة دائما في كل شيء، يطلب ديت، إن كان في طلبه للخير أو في دفعه للضر ديت. قال: سأريكم آياتي، يعني تمهلوا، ستروا آيات الله تبارك وتعالى في عقوبتكم مما لا تتخيلونه ولا تتصورونه فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين، فيكون عندما يتهددهم الرب تبارك وتعالى بالعقوبة على إجرامهم وكفرهم وشركهم واستهزائهم بنبيه، هذه مقابلة للنبي، يقولون وينه، متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. يقولون هذا على وجه يعني الاستبعاد، إن هذا ما يكون. متى هذا الوعد إن كنتم صادقين، يعني إن كنت صادقا أيها النبي فيما توعدنا به وتتهددنا به من العذاب، فمتى يقع هذا؟
قال جل وعلا: لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. يعني الحال الذي تنتظرهم أنه سيأتيهم وقت الذي لا يستطيعون أن يكفوا عن وجوههم، وهي أشرف ما في الإنسان وجهه وظهره، أي ألم ديت ما يقدر يكف النار عن وجهه ولا عن ظهره. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون، والكف اللي هو المنع، وسمي كف لأن الإنسان يعرض كفيه يعني منع هذا، يعني عندما لا يستطيعون أن يمنعوا النار عندما تأتي على وجوههم، والنار عندما تأتي عن ظهورهم. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم، يعني ما تكلموا بهذا الكلام ولا قالوا متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو رأوا هذه الحالة وعلموا بهذه الحالة ما تفوهوا بهذا الكفر الذي يقولون به، ولا استبعدوا هذه العقوبة التي ديت، وإنما لا سارعوا إلى الإيمان، وسارعوا إلى الاستغفار، وسارعوا إلى يعني الإياذ والعياذ بالله تبارك وتعالى والإيمان به، حتى ينجوا من هذا يعني المصير المؤلم الذي ينتظرهم. ولا هم ينصرون، ولا هم ينصرون عندما يكونون في هذا المكان، فإنه لا هم ينصرون، لا ينصرهم أحد يقويهم لينتصروا ليخرجوا من عذاب الله تبارك وتعالى أو يتغلبوا على ما هم فيه. ما ينصرون، ما هناك من ناصر لهم ولا من يقف معهم. قال جل وعلا: بل تأتيهم بغتة فتبهتهم. بل تأتيهم الساعة وهذه العقوبة بغتة فتبهتهم. تبهتهم، البهت هو السكوت والتحير، والإنسان يبهت إما بأمر مفاجئ ما كان يتصوره ولا يتخيله. فهؤلاء ما يتصورون أن تكون العقوبة والساعة على هذا النحو تأتيهم بهذا الأمر العظيم، فعند ذلك يبهتون، بمعنى أنهم خلاص يقفل عليهم باب يعني الرد على هذا الأمر. ويسمى أيضا البهتان، وهو الكذب الكبير، وذلك أنه الإنسان إذا فوجئ بكذبة كبيرة جدا ليست في الخيال فإنه يبهت، بمعنى أنه يتحير كيف كان هذا. فتبهتهم فتجعلهم صامتين متحيرين مبلسين، لا يعرفون يعني كيف الرد وكيف الخروج على ما جاءهم من عقوبة الرب سبحانه وتعالى. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون، بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. لا يستطيعون رد الساعة عندما تأتيهم، ولا هم ينظرون، يمهلون إلى وقت آخر إن طلبوا الإمهال فهذا هو يعني أخذ الله تبارك وتعالى لهم، إما بعذاب يفاجئهم على هذا النحو ويكون هذا الأمر، ثم ينتقلوا منه إلى العذاب الأخروي، كما قال الله تبارك وتعالى في عقوبة قوم نوح: مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نار. حصل الغرق، هذا العقوبة التي رأوها في الدنيا، ثم على طول أدخلوا نارا بعدها مباشرة. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ثم سأل الله تبارك وتعالى رسوله وأن الذي يحصل له الآن من هذا الاستهزاء والاحتقار والأذى قد جرى مثله على إخوانه الرسل السابقين. قال جل وعلا: ولقد استهزئ برسل من قبلك. كذلك رسل قبل النبي صلى الله عليه وسلم استهزأ بهم يعني المجرمون على هذا النحو، فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. أحاط وحل بالذين سخروا منهم، بهؤلاء المستهزئين به، ما كانوا به يستهزئون من العذاب. استهزأ قوم نوح بالعذاب الذي يأتيه كما قال جل وعلا: وكلما مر عليه ملأ يعني منهم سخروا منه قال لهم انتظروا، قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
واستهزأ كذلك قوم ثمود به وبصالح وعاد برسولهم هود، وكل أمة من هذه الأمم استهزأت برسولها واحتقرت شأنه ورأت أن العذاب الذي يتهددها به لا يكون، فكان فأتتهم عقوبة الله تبارك وتعالى. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. ثم أعاد الله تبارك وتعالى الكلام لهؤلاء الكفار المعاندين الذين يرون يعني وهم الآن في حالة الفسحة والمهلة أنهم لن يصيبهم شيء. قال جل وعلا: قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. قل لهم: من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن. يكلأكم يحرسكم ويرعاكم. من الذي يحرسكم في ليلكم ونهاركم؟ من الرحمن خالق هذه السماوات والأرض سبحانه وخالقكم. هل لكم حراس يحرسونكم من الرحمن من الله سبحانه وتعالى؟ لو أراد الله تبارك وتعالى أن ينزل عقوبته عليكم في وقت من الأوقات ليل أو نهار، هل هناك لكم حراس يحرسونكم يعني يستطيعون حراستكم من غضب الرب تبارك وتعالى ومن عقوبته إذا أراد أن ينزلها بكم؟ قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن. ثم قال جل وعلا: بل هم عن ذكر ربهم معرضون. بل حال هؤلاء العميان الكفار أنهم عن ذكر ربهم خالقهم وإلههم ومولاهم الذي يتولى كل شؤونهم معرضون. فشوف الإعراض عن أي شيء هنا، الإعراض عن ذكر ربهم، ذكر الذي يقيمهم ربهم خالقهم سيدهم سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا. يعني هم مركنين وجعلوا يعني اطمئنانهم وركونهم لآلهة قوية عزيزة تستطيع أن تدفع عنهم عقوبة الرب جل وعلا. أم لهم آلهة معبودات تمنعهم من دوننا، تستطيع أن تحفظهم وتمنعهم إذا نزل بهم عقوبة الرب تبارك وتعالى. قال جل وعلا: لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. هذه الآلهة المدعاة لا يستطيعون نصر أنفسهم، لا يستطيع هذا الإله المدعى أن يدفع عن نفسه، فكيف ينفع يعني عابدة وهو عن نفسه ما ينفع؟ لو جاء ثعلب لا بال عليه، كما قال ذلك الأعرابي عندما ذهب ليذبح عند صنم من الأصنام ووثن من أوثانهم، وكان بعض هذه الأوثان تكون يعني في البراري والقفار في الصحراء، فوجد أن الثعالب بالت على هذا النصب، فقال: أرب يبول الثعلبان برأسه ألا هان من بالت عليه الثعالب. قال: هذا هين، هذا يعني ذليل، الذي يأتي ثعلب ويبول عليه هذا ذليل، كيف أتقرب بذبح يعني أنعامي لهذا الإله؟ فهذا حال آلهتهم، سواء كانت هذه حتى وإن وضعوها في أشرف الأماكن، كما كانت قريش تضع هبل صنمها المعزز المكرم يضعونه في جوف الكعبة، لكن ماذا بيده أن يلقيه إنسان لا يستطيع أن يدفع عن نفسه شيء. فكل آلهتهم هذه المزعومة لا تستطيع أن تدفع، لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. ولا هذه الآلهة يعني تصحب من الله تبارك وتعالى بهداية وبرعاية، وأن الله تبارك وتعالى قد يكلأها ويرعاها ويعنيها، لا، وإنما هي في مجال يعني إذلال الرب سبحانه وتعالى وسخطه وعقوبته. ثم قال جل وعلا: بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر. لكن يقول الرب تبارك وتعالى إن يعني سبب إجرام هؤلاء المجرمين وعتوهم وعلوهم أنهم يعيشون في نعيم الرب جل وعلا،
قال بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر. متعناهم بما متعهم الله تبارك وتعالى فيه بالأموال العظيمة والخيرات الكبيرة وطول العمر وما هم فيه من العز والتمكين. فهذه هؤلاء اللي هو هؤلاء المعاندين يقول بل متعنا، يقول الرب جل وعلا الذي يعني دفعهم إلى هذا أن الله متعهم، بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر. أفلا يرون أننا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. أفلا يرون أننا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. يعني هذا كذلك صورة من صور تهديد الله تبارك وتعالى لهم، وأن الله تبارك وتعالى يأتي أرض الكفر وينقصها من أطرافها ويجعل هذه الأطراف تنضم طرفا طرفا إلى أرض الإسلام، فتتوسع رقعة أرض الإسلام وتتقلص يعني رقعة أرض الكفر. فأن الله تبارك وتعالى مؤيد جنده. فالنبي صلوات الله وسلامه عليه عندما هاجر المدينة لم يكن من أرض الإسلام إلا هذه البقعة الصغيرة، ثم بعد ذلك بدأ نور الله تبارك وتعالى والإسلام يتسع ويشمل يعني ما حولها ما حولها ما حولها، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أمرت بقرية تأكل القرى. يعني أن الله تبارك وتعالى أمره أن يذهب إلى قرية من أم القرى مكة التي هي يعني منطلق نذارته لتنذر أم القرى ومن حولها. ثم بعد ذلك أمره الله تبارك وتعالى أن ينتقل إلى قرية وهي المدينة يخبر النبي بأنها تأكل القرى، فينتقل إليها ثم بعد ذلك تأكل كل ما حولها، يعني تبقى هي رقعة الإسلام الأولى ثم تتوسع هذه الرقعة في الأرض كلها. أولا يرون أفلا يرون أن نأتي الأرض أرض الكفر ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. أفهم هؤلاء المشركون هم الغالبون. وهذا إخبار منه سبحانه وتعالى بأن يعني رقعة أرض الإسلام هي تتوسع واستقلص رقعة الكفر، وقد تقلصت حتى إن مكة هذه وهي مركز يعني المعارضة للنبي صلى الله عليه وسلم دخلت بعد ذلك في الدين ودخل أهلها في الإسلام. ثم قال جل وعلا قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. يقول أنا الذي عندي الآن إنما هو الوحي، قل إنما أنذركم بالوحي، أنا أنذركم، ما عندي يعني العقوبة الإلهية التي أستطيع أن أنزلها يعني عليكم، وإنما هذا بيد الله تبارك وتعالى، وأنا أنذركم بالوحي. والوحي خطاب الله تبارك وتعالى لنبيه محمد صلوات الله وسلامه عليه، يعني أن نذارته كلام، لكن هذا كلام من؟ هذا كلام الرب جل وعلا، فهو يشمل أن يعني ما عندي إلا أن أنذركم بكلام الرب تبارك وتعالى، لكن في هذا تهديد عظيم ووعيد كبير، لأن الذي يتهددكم هنا ويتوعدكم إنما هو الله سبحانه وتعالى، فهذا الوحي جاي من الله، جاي من الله سبحانه وتعالى. قل إنما أنذركم بالوحي ولكن ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. لكن الأصم وهو الذي قد يعني أصبح فيه ثقل وحجب عن حجبه عن أن يسمع، ما يسمع الدعاء. ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. إذا أنذروا فإن الصم الذين فيهم هذا الصمم فإنهم لا يسمعون الدعاء مهما لهم، لأنه أصم فما يسمع الدعاء. فشبه حالهم بحال هؤلاء أنهم يقال لهم هذا الكلام وينذرهم يخوفهم عقوبة الرب تبارك وتعالى، ولكن كأنه لم يقل شيء وكأنه لم يخوفهم من شيء. فحالهم حال الأصم الذي لا يخترق يعني الدعاء أذنه. ثم قال جل وعلا ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك لا يقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ولئن مستهم نفحة، النفحة هو يعني ما الشيء الصغير الذي ينفح من باب يعني يهدى ويستى، شيء صغير وتأتي للخير والشر. نفحة يعني أنه جزء صغير من العطاء
هنا عطاء العذاب. ولئن مستهم، مجرد مس، نفحة، يعني أن الله لو أصابهم بشيء قليل جدا من عذابه لا يقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. على طول يرجعوا عن كل هذا الإفك والافتراء الذي هم فيه، ويعتقدوا الاعتقاد الحق في أنهم كانوا ظالمين بكفرهم وعنادهم وعدم تصديقهم لعقوبة الرب تبارك وتعالى. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك، سواء كان هذا العذاب في الدنيا أو في الآخرة، يعني لو جاءهم عذاب الله تبارك وتعالى جزء من عذابه في الدنيا فعلى طول فإنهم سيتركون كل ما هم فيه ويعتقدون بأن الذي كانوا فيه إنما كان ظلم، وضعوا الأمور في غير محلها، كفر وعناد، وأنهم استحقوا يعني هذه العقوبة. لا يقولون يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ثم قال جل وعلا ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، هذا الذي ينتظرونه. ونضع الموازين القسط، الموازين العادلة ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. أن الله تبارك وتعالى سيضع لعباده ليحاسبهم الموازين العادلة التي لا تظلم مثقال ذرة. لو مثقال ذرة من الخير والشر فإنها تظهرها هادئا. فهذا ميزان من يعني الحساسية والعدل في أنه لا يظلم مثقال الذرة. انظر مثقال ذرة لكنها تظهر في هذا الميزان. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، الناس تضع يوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا، أي نفس لا تظلم شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أي من خير أتينا بها ليحاسب عليها يعني صاحبها وكفى بنا حاسبين. كفى بالله تبارك وتعالى حاسبا، يعظم الرب نفسه سبحانه وتعالى وأنه لا يحتاج يعني إلى هذه الموازين لكن وضعها لعباده، ولكن كفى به حاسبا سبحانه وتعالى، يعني محصيا أعمال خلقه سبحانه وتعالى فلا يغيب عنه شيء من أعمال خلقه لا صغير ولا كبير، بل خلجات نفوسهم ووساوسها إنما هي بعلمه سبحانه وتعالى. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. فهذا علمه، ثم تدوين هذا ليتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ولذلك المجرمون يوم القيامة يقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب اللي هو كتاب أعمالهم لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. قال جل وعلا ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحد. لا يظلم الله تبارك وتعالى أحدا قط من عباده وخلقه جل وعلا، ولا يظلم ربك أحدا. فكفى بالله تبارك وتعالى حاسب. وفي هذا في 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 نزول هذه الآيات تذكير لهؤلاء المجرمين ولهؤلاء الكفار أن هذا الذي ينتظرهم، فتذكروا وورعوا. لكن يعني كما قال الله تبارك وتعالى بأنه ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. ثم بين سبحانه وتعالى سنته في هداية يعني الخلق، فقال جل وعلا ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرى للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. يخبر سبحانه وتعالى أنه آتى عبده موسى نبي بني إسرائيل وهارون أخوه والذي نبئ بشفاعة موسى عليه السلام الفرقان الذي يفرق بين الحق والباطل. سمى الله تبارك وتعالى يعني ما أنزله الله تبارك وتعالى لموسى بفرقان، وذلك أن التوراة التي أنزلها الله تبارك وتعالى على موسى كانت فارقة بين الحق والباطل وموضحة لطريق الرب جل وعلا. وضياء نور، ضوء نور يضيء يعني الحياة، يضيء فيظهر الحق وكذلك يظهر الباطل.
وذكرا للمتقين، تذكير لهم، تذكير لهم بما ينتظرهم عند الله تبارك وتعالى، وتذكير لهم بموعود الله، وتذكير لهم بطريق الله ليذكروه ويفهموه. لكن أخبر تبارك وتعالى بأنه للمتقين الذين يخافون الله تبارك وتعالى ويخشونه، فهم الذين يستفيدون بهذا الذكر وبهذا الفرقان وبهذا الضياء، كما قال الله تبارك وتعالى في كتابه القرآن المنزل على عبده ورسوله محمد: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. فهو هداية كذلك للمتقين يهديهم الله تبارك وتعالى به طريق، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. فهذه كذلك حال التوراة: ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. نفس الآيات التي يعني أنزلها الله تبارك وتعالى في شأن هذا القرآن المنزل على عبده ورسوله محمد. فكذلك فهؤلاء المتقون الذين يستفيدون بالكتاب المنزل على موسى عليه السلام الذين يخشون ربهم بالغيب، يخافون الله تبارك وتعالى بالغيب، أو هم وهم غائبون عنه، لم يروه سبحانه وتعالى ويؤمنوا به بآياته السمعية المنزلة وبآياته سبحانه وتعالى البصرية التي بثها الله تبارك وتعالى وأقامها في هذا الكون. فيخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون، وهم هؤلاء المتقون من الساعة مشفقون، يعني خائفون من الساعة خوفا عظيما جدا. الإشفاق غاية الخوف، غاية الخوف والخشية، فهم خائفون أشد الخوف من الساعة أن يؤاخذهم الله تبارك وتعالى بذنوبهم، ولذلك فهم في خوف دائم، ولا حتى يكون تأمينهم بإدخالهم الجنة. قلنا نفس الآيات كما قال الله تبارك وتعالى: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى التوراة المنزلة على موسى، ذكر هذا القرآن، قال: وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. وهذا القرآن ذكر مبارك، ذكر من الله تبارك وتعالى وهو مبارك، وصف هذا الذكر بأنه مبارك، مبارك الذي قد عمت بركته وزاد خيره، فالخير والفضل في هذا القرآن لا تحد. نقف عند هذا، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.